Et voilà les filles, راني وليت لكم على troisième partie تاع la vidéo تاع les démaquillants اللي حكينا عليهم. كنت حكيت عليهم في la première partie, la deuxième partie حكيت لكم على L'Oréal, جبت 3 produits, و la deuxième partie كملت حكيت لكم فيها على les produits تاع Nivea و Pharmacie. Nivea حكيت على deux types تاع démaquillant des yeux, و le troisième هذاك حكيت على démaquillant pour le visage tout type de peau. Voilà, هذاك تاع tout type de peau بزاف شباب البنات, surtout les lèvres, يديماكي روعه ال rouge à lèvres تاعك, surtout اللي دير بزاف mat, معناتها ديري بمسحه هكذا يتنحالك. Pharmacie هذاك aussi قلنا عليه شباب البنات اللي يوتيليزي بزاف les produits تاع Pharmacie, parce que كاين بزاف اللي يحبوا كلش Pharmacie. Donc le démaquillant تاعهم هذاك بزاف شباب, هذاك تاع le thé vert, الشاي الاخضر كما نقولوا, شباب بزاف, انا عجبني. L'effet ديالو presque كيما تاع Nivea, mais يقعد toujours Nivea le meilleur. Voilà, donc je passe le Diadermine. هذا spécial اللي عندهم la peau ديالهم sèche. صحاب la peau sèche يعانيو بزاف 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 parce que البشرة ديالهم تنشف, soit تغسل soit لازم تما toujours تكون l'hydratation. Donc هاد le démaquillant تاع Diadermine, que ce soit le lait lotion هذاك micellaire ولا eau micellaire, déjà هاليك هذيك eau micellaire هادي c'est écrit là-bas hydratante وترطب, وصح ترطب, ماشي زعما قالوها برك, non. هذا بزاف شباب. En plus de ça, هاي لك peau sèche et sensible, surtout ركزوا لي على sensible. En plus de ça, sans sulfate, sans parfum, sans savon et sans colorant, ما فيه والو المكونات ديالو. تما البنات اللي عندهم problème في la peau ديالهم, عندهم اكزيما عافانا الله, ولا عندهم توهج كيما نقولوا, la peau ديالهم تحمر بزاف ولا هذا راح يليق لهم بزاف. كاينه تاني, قبل ما ننسى, كاينه le produit تاع Mixa. Voilà, انا les produits تاع Mixa نحبهم كامل parce que sont vraiment garantis, معناتها كي تدي un produit استعمليه وانتي مغمضه عينيك. البنات اللي جربوا les produits تاع Mixa وراهم contents يخلوا les commentaires بالك. Il faut juste تعرفوا تخيروا على حساب la peau ديالكم, parce que كاين اللي ما تعرفش, donc تدي برك, هي عندها la peau sèche تدي produit تاع la peau grasse, ومن بعد راح يصرى le contraire, donc évidemment تقول لك ما خرجش عليا. تما لازم تقراو قبل ما تشرو, اللي ما تعرفش تقرا voilà, ولا تقسي اللي تبيع لك ولا je ne sais pas. Donc voilà, هادي eau micellaire, هادي مخدومة un extrait de feuilles de thé blanc, الشاي الابيض, en plus de ça et de la glycérine. و la glycérine حنا على بالنا بلي la glycérine مليحة بزاف la peau, surtout في l'hydratation و تريباري la peau, معناتها ترميم, voilà, اعاده ترميم البشرة, تساعد باش la peau ديالك تقعد toujours, comment dire, vivante, كما نقول تعطي لها اشراقه. Voilà, هذا كي ديماكي وجهك بهذا le produit ما راحش تحسيه ناشف ولا لازم تمتم تمتم تغسلي وجهك, non. هذا كما يقولوا la peau ديالك تروبوزي معاه en même temps. Voilà, هذا لوسيون, هذا eau micellaire, pardon. Donc البنات اللي ما يحبوش lotion, voilà, هاوليك eau micellaire. واللي عندها la peau grasse وطاحت en panne تقدر تستعملو هذا, mais ماشي دائما parce que هذا spécial peau sensible et sèche. Donc عندنا لوسيون تانيك هذا البنات ريحته بزاف بزاف شابه, peau sèche et sensible. هذا مخدوم ب l'huile d'amande. L'huile d'amande حنا زيت اللوز على بالنا بلي تانيك مليحة la peau, surtout اللي عندهم la peau sensible وما يحملوش les produits ولا. Donc هذا يجي ناقص من les produits. En plus de ça, هذا تانيك sans sulfate et sans savon برك, هذا لي بزاف. هذاك sans colorant, هذا c'est coloré. هذاك sans parfum, هذا parfumé وريحته بزاف شابه, انا عجبني بزاف parce que نحب روايح انا. فاش ما عجبنيش هذا في les lèvres, ما يديماكيش ال rouge à lèvres مليح مليح. Voilà, ماشي je préfère تاع Nivea ولا هذا. هذا يديماكي le brillant lèvres ولا ال mat surtout. Sinon حاجة واحدة اخرى في ال visage ولا في les yeux يديماكي très très bien, وتاني كيخلي la peau ديالك بزاف hydratée وريحته شابه. يعني bon, يعني انا خيرت لكم غير les produits الملاحة parce que انا نحب حاجة مليحة. Donc العفايس اللي نقول عليهم ماشي ملاح ما نعرف بالك نجيب, sinon راني نخير غير الحاجة المليحه parce que انا toujours نحب حاجة مليحة la peau. هذا كيما يقولوا وجه لازم نديروا له عفسه شابه. Bon, باش ما نطولش عليكم كملنا مع Diadermine, نجيو دوكا Garnier. Garnier انا نستعمل toner تاعهم شباب. عندنا هاد le petit flacon تاع Garnier، هو un démaquillant، voilà، en même temps ينيتواي la peau ديالك. فيه toujours كيما Nivea، يجي فيه هاد الطبقة اللي يجي شوية هكا مزيته. هذا البنات فيه الشباب، هذا مليح في les voyages ولا les déplacements، تروحي تباتي في دار عمتك، خالتك، je sais pas، باش ما تديش كيما نقولوا هاد le démaquillant تاع Diadermine كبيره. Voilà، كاينه هاد le petit flacon بزاف شباب، يديماكي très très bien، تانيك l'hydratation تاعو شابه. Le prix ديالو ماشي غالي، 50,000، 500 دينار. Voilà، هاو le prix. Donc البنات هذا سيتو وعجبني، ريحته تانيك شابه. Chaque fois نانسيستي على الريحه، انا نحب الروايح الشابين، نحب نشم روحي شابه. Voilà، عندي هاد le défaut ولا بالك défaut، je ne sais pas. Donc ما عندي ما زيد نحكي عليه، هذا c'est tout écrit، tout en voilà. ماء micellaire منظف غني بالزيت، voilà، راهي باينة فيه. Même هذا كي تنحي كيما Nivea هذاك اللي حكيت عليه، كي تديماكيي به la peau ديالك تقعد ما نقولوش مزيته ديرونجيك، رطبه. Voilà، تانيك هذا، voilà، هذا تانيك pour les yeux، un démaquillant pour les yeux. اللي عندهم عينيهم حتى sensibles بزاف، يحمروا بزاف ولا، هذا مليح ليهم. هذا تاع الشاي الاخضر تانيك و voilà، الشاي على بالنا بلي مليح بزاف la peau، كيما les cernes et tout. Donc هذا راه مخدوم بالشاي الاخضر وما تخافوش، ما يدير حتى حساسية في العينين. يديماكي ال fard à paupières très très bien، mascara toujours، حنا نركزو على ال mascara. Donc voilà، هذا le prix ديالو je pense 60,000. Voilà، نجيو le troisième. هذا تانيك تاع les yeux. Voilà، يجي كيما هذاك le petit، هذاك le premier اللي حكيت لكم عليه، فيه هذه الطبقة تاع الزيت كيما نقول لها، وهنايا normal. هذا مليح تانيك، même water، voilà، هاي لك même waterproof. Voilà، tout maquillage même waterproof، voilà، c'est simple. Donc كيف كيف مع Action toujours ديرو هكذا وديري في ال coton disque وديماكيي الماكياج ديالك tout simplement. البنات هذا بزاف شباب، le prix ديالو تانيك ماشي غالي، 60,000 je pense ولا 50,000، quelque chose comme ça. ونروحو لهذا le produit تاع Venus، Venus تاع الشعب، من الشعب والى الشعب. Voilà، il fait 25,000 je pense، 25 ماشي je pense، راني sûre، راني نستعمل فيه. Mais voilà، mais هذا ما عجبنيش بزاف la vérité. برك يعني قلت نكمل هذا واش قاعد فيه و c'est bon، ما راحش نزيد نعاود نشريه parce que ينشف الوجه، وكي ديماكيي به كيما نقولوا انا وجهي يخليه مزعج. Voilà، ça me dérange كي نديماكيي به، ما قنعنيش. كنت نسمع البنات يقول لك شباب شباب شباب، قلت والله غنسييه. Finalement كي سييتو non، ما عجبنيش. كي تكوني زقو مشومره OK ديباني به، mais autre chose non. باش ديريه souvent لا لا، ما ننصحكمش به. Voilà، donc هذا tout type de peau normalement. تانيك يقول لك ايه، voilà، ما غلطش، tout type de peau. انا هذا ما عجبنيش، flop كيما نقولوا. Donc la vidéo تاع اليوم خلصت. هذه la troisième partie je pense، 1 2 3، la quatrième، voilà، تاع le démaquillant. Donc normalement كملت معاكم، même اللي ما جبتوش حكيت عليه، هو تاع Mixa بزاف شباب. وكاين كاين كاين بزاف les marques، كاين بزاف les produits. انا حكيت على اللي كيفاش نقولوا لي بزاف ماشيين في ال marché. Voilà، les prix ديالهم sont raisonnables، ماشي غاليين وحاجه مليحه. Donc ان شاء الله نكون افدتكم بالمعلومات اللي نعرفها. Et voilà، عييت شويه، ما مازالني جديده، chaque fois نقول لكم بلي شوية nouvelle ما، donc سعفونا. Voilà، اذا شفتو كاش اخطاء ولا خلوا لي في les commentaires، وكاش conseil ولا تاني خلوا لي في les commentaires. Et voilà، انا نقول لكم مع السلامة وتلاقاو في ساعة خير ان شاء الله. تشاو.